حديث الذهب ان شاء الله تمام. واحمد الكحلاني ذاك الشيء. خلاص ان شاء الله بس انا وعارف بعد الغداء ان شاء الله. والحركة هذه حصلت يعني سيطروا على يعني المنافذ البري والبحري والجوية. واضح. وانتم ما جلستوا ان انتم تكون هناك كذب. لا ما عليك ولا تقلق. ما طلعت طائرة. ان شاء الله. من الرفاق. ايوه. اللي شو يهربوا. ايوه قد حصلت صاحبك حصلت الشيخ في اليوم وقد جابك. نعم. يلا تحركوا تعملت ماشي هكذا حاربي ورقدي. لا الامور منضبطه. بعدها من هو من التفجير في ميدان التحرير من هو؟ والله الى حد الان تحقيقات جاريه هو اكيد جلال عبد الرب منصور. ايوه. هذا جلال عبد الرب منصور. نعم. يشتي يعمل متجره ب 13 يناير في صنعاء. واضح. قلنا بكلب. ايوه. جلال كلب. ايوه. لكن هي ثمنها بيكون بياض عليه. كم قتلوا؟ الى حد الان 42. والجرحى في المئات وهذا العدد بالفعل. ما هو سبب؟ والله ما به اي داعي للموضوع انما بسبب رفض الناس لفرضهم احمد بن مبارك. عندما رفضوها الناس كانهم ارادوا ان احمد مبارك مشهور. ايوه. بالنغر احنا معاه. لا احمد مبارك احمد عوض مبارك. وانتوا لا تصيروا تودفوا زعطان بلدان. احنا معاه اسمه بن دغ ولا هذاك بن همام. ايوه هو نعم بن همام رجل محمد مطهر تشعبوا كساده. لا بن همام رجل دولة ورجل مرحلة. وحتى وبسمه وبن دغ. نعم ما بحكم الانتماء الحزبي قصدي. لا يستقيل. نعم على طول يستقيل ويصبح غير زي ولا باسمه ابو بكر القربي يستقيل. أيوة. واحنا معه ولا باسمه احنا معاه باسمه مع بنت الشوبر عندكم من الاطلاق مع يوسف المداني احنا. ايوه واضح يوسف المداني. صدق الله يا سيدي. طلبوا لكم سيد اي سيد. جابر واضح. مع السلامه.